السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع البطولة. اللي ما يعرف وش هذه البطولة هذه كانت امس الساعة 1 الصباح تقريبا، يعني قبل السحور بشوي، في بداية اليوم هذا. اليوم بنزل لكم هذا المقطع، وهو نفس اليوم اللي صار فيه البطولة، لكن في بداية اليوم، يعني الليل حق امس. ما ادري شلون اشرح لكم. عموما البطولة كانت جميلة جدا، بالنهاية راح تشوفون كم مركزنا. يعني قبل ما ابدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة كنتم مشتركين، واعذرونا في البطولة هذه كان لعبنا يعني صراحة مو بالمستوى للامانة، بس راح تشوفون اشياء جميلة صارت. لا تقصروا بالدعم، واشتركوا في القناة كنتم مشتركين تبون مقاطع فورت اكثر. يعطيكم العافية، استمتعوا بالمقطع. كنا في ناس نزلوا معنا في الباص، ما ادري والله، ما ترى بعيد. فك ذا تراك بعيد. بوصل ولا هجز والله، ما لنا الا كذا. كم واحد؟ طيب هذا بعيد، ما اتوقع يوصل. ولا خويه جنبي. خلينا نروح ذاك البيت ولا هذا يسار؟ ايش رايك؟ لا بيروح ننزل البيت ترى. امشي هنا عجل. انا معي سهم. okay قاعد يطلق علي. انا نزلت السفينة. yep لازم نطب عليهم، ايش رايك؟ نهدي، اعرف من هم عشان نكون عارقين. لقيت السنك هنا. حلو. معك shield؟ ايه معي minis. والله لازم هاربن عشان اعطيك اياه. مو بعيد مرة. اوه جاي سيارة. ها؟ اسمع صوت سيارة. عندي. شافني. لازم نروح اللي خش على اليسار. ها؟ قاعد احاول. دمجته. ما مع shield ترى. ها؟ اللي على اليمين اللي المسدس. معرق. جابني حتى. طلع لك راعي البو. وش ذا؟ طيب مخليه انه يجيبك البو. يقطع شكله. سويتي ساند. فيصل تكفى. كيف انا اقول لك انت الحين مسدسين وانا bow. 1 2 3. انا مسدسين. okay علقت اللعبة. معلق اللعبة الحين؟ لا تكفى. والله نزلت تحت مرة انت. ان شاء الله تشتغل. في ناس معنا GG. يا رب يا رب تشتغل. تحتي واحد. ما اشتغل للحين بعد. كرهت اللعبة. الله. حاول تجيب top. غبنا بعد انا bow. درى عني. هيلي شلته. يوه ذبحت مودي. يا الربكه 3 مليون. شو الوضع؟ هيل ضبط امورك. قتلت وخلصت بس اني ارجف. والله اخاف يجي احد، بس جاء احد يجي. افضل طريقة اني top 3 ولا هذا اذا قدرت يعني. top 1 ايش دعوة؟ ال zone يا ساتر. ما في بنزين. GG. لازم اعبي بنزين. ام البهذلة. عبي يا اخي. لا عبي. تو يعبي ابن الذين. ما معي لا رصاص ولا موارد ولا شيء. GG. يا ساتر ال zone اللي بعده ايش ذا؟ فيصل الله انك صعبت المسألة علي، الله يقلع بالقهر. الله شو اسوي، ما نزلت اول ما نزلت كرر. راح اشارك لازبن بسرعة، امشي لل zone يعني؟ اي راح لل zone. شكلي بصيد سمك. في واحد قدامي مع bow. يمين ناس، يسار ناس، ايش تسوي؟ حقيقة انا اشوف انك ما تفايت، هو يعني تلقف من بعيد شوي. شافني، شكله قاعد يطلق عشوائي. شفت لو ارجع خطوتين ورا طلعت برا ال bow، برا ال bow، برا ال zone. ال zone بعيد عنك. تقريبا ايه. شوف اذا مشى. جاني واحد، جاني واحد، جاني واحد. قعدت بفقع ثانية. وينك انت؟ من اللي ضدك؟ في ناس عندي. داخل البيت. GG والله، GG فيصل والله، يدي ترجف قسم بالله. يديني اسوي crafting، اسويه ولا اصبر؟ لا اذا خشيت ال zone. انا جوا ال zone، بس جنبي ناس طقون بيسمعون. طقون يسمعون. GG طورته. نزل من قدامي. okay ان شاء الله top 3. والله قاعد امشي لل zone انا ما ادري شلون. لقيت رصاص حلو حلو. 300 رصاص حلو حلو. بعد ناس عندي. What؟ لا وراي. هيلا ستة، هيلا ستة. بغى يموت ال zone. يو GG. هيلا ستة. مركز ثاني صح؟ اي مركز ثاني. هيلا ستة. ليتني ماخذ الاول يا اخوي. احس ان انا ال bow الحين. تلقى اخر ال game تلقى ناس واجد تلقط. عندي. ايه في واحد. بس هل يمدي على البيت؟ اثنين. يمدي مع البيت؟ يمدي مع البيت؟ هم نازلين تحت. يمديهم. لا يمديهم فوق، يمديهم فوق. تلقون علينا. ايوه. Okay انا بموت. Easy انا بموت. انا تراك بعيد. شو اسوي طيب؟ ما اقدر اسوي شيء، وخرت عنهم. حاول ادور لك heal اي شيء. والله لو طب علي ترى GG. حرفيا GG. Okay لقيت فيك شيء حلو. قص السيارة بطور على طول. ها؟ اذا جوك علمني. طيب. انت تقرب لي ولا اقرب لك انا؟ لا قرب لي انت. كسر السيارات. في نفس الوقت دور لك heal. ما اشوف احد ترى. هم موجودين، شفت اخر بيت اللي صار اللي لم الشاطئ. إيه؟ البيوت هم موجودين فيها. Shield. Medkit تعال معي. لا تعال لمي، انا قاعد ابعد. اتوقع اني ما احتاج medkit اتوقع. جو. عندك؟ اسمع صوت بناية. قدامي. لا تكفى. يا ساتر ال aim، وش ذا؟ والله يوم ايمين. اصبر. اعوذ بالله ال aim. اجيب لك medkit ها؟ قاعد ابندج ما اقدر. اصبر لا تموت، اصبر. عندك كم؟ ايه عندي. واحد طير shield ه، الفرد طير shield ه. لا شيء. ام القهر. شوف اللي على اليسار بس ما ادري في احد يمين ولا لا. ولا ال zone اللي بعده لازم نلقى كمية bandage مو طبيعية. ليتنا ماشيين ما استفدنا من البيت شيء. نفس الوقت نبغى نتاخر عن ال zone، لكن ان شاء الله امور طيبة. في بنزين كثير فان شاء الله انه يوصلنا لو شيء كويس. حلو. يمدينا اطور مسدس، نحاول نجيب placement كان قدرنا يعني، لان ال bow ما معنا bow، فيصل مات ف GG. فلو معنا medkit و10 bandage ان شاء الله امورنا طيبة. Medkit. ساري واحد، شوف اللي مسكر حديد. تدخل جوا. ما اقدر ادنك GG. في ال zone بيمشي ترى، رايحين من يمين، هم راحوا يسار. يطور ال bow حق المسدس. حاول تمشي بشويش ها. جيب التمر. هناك يميني واحد. ايش يكون في احد في الجبهة؟ والله بموت. افكي افكي. دقيقة. بيقعدون تحت، خليك لا تخسر مواردك، ما معك شيء ترى. انحاش. قاعد يكسر ترى. الو وحش وحش. حاقدين. ما ادري ايش حاقد ذاك. هذا sneaky peeky زي ملوكلك، ايش السالفة؟ في ناس.